من عز قدرك عز قدره واكرمه، وارفع مكانه فوق هامات العلا. ومن صار يتجاهل مكانك علمه ان الرجال تتظاهر بعيدات المدى، وان الرجال افعال وقت الملحمه ما هي مظاهر ولا لدقات الغناء. الجيد يبقى جيد، والجيد نغنمه وانا سند للجيد وروحي له فداء. والنذر ما حد له ولا حد يرحمه، رخيص عند الناس بالبيع والشراء، فما صاحب الا من بعزه